الصراحة يا شباب حتى ما بعرف شو اسم الطبخة هاي. خبز خلية النحل بالجبنة، ماشي. بدنا نشوف كيف نسويها، خلينا نتحذر أنا وياكم. في طحين 100%، سكر صحي أعطيها، شوية ملح، هذا هو صخري أو بحري، ما تستعمل الملح الفارط هذاك، طبعا هيك بيحكوا. الخميرة، لاحظ ما بطعمي الخميرة زي دايما. بيكنج باودر زدتها عليها، حركها وهي ناشفة، وهيها يا شباب جاهزة. بتحط فيها اللبن، تبلش تعجن تعجن تعجن. شوية مي، شوية زيت زيتون نقي، ترجعه. هي شوف محلاها. ريحها ساعة ساعة ونص على راحتك. بريد بروف طبعا، تقريبا 37 درجة. شوف محلاها. بوكس، كب البلاستيك في البحر، قطعها لأربع قطعات مدورين وخليهم يرتاحوا، وقطعهم أكتر وأكتر. هاي كمان مرة، هاي المرة بنسويها أتمان، فبدنا إياهم صغار صغار صغار. دوائر ممتازة تشتغل فيها. بدك تحكي 8 في 4 32 حبة حتسوي. شوف يا أخي، فن والله، ما بعرفش أسوي هيك حركات أنا. المهم بتريحها، بتحط عليها شوية قماش، بتجيب الجبنة اللي سويناها بهذا الفيديو أو هذاك الفيديو، وبتحركها وبتظبطها. هذولا ممتازين، تحطهم من جوا العجينة. شوية ملح حسب الذوق، الطعم اللي بدك إياه. هاي شوية زعتر بري بيكون ممتاز، بعطيها هيك نكهة فظيعة. حرك الجبنة وبلش كل واحدة افردها، حط فيها الجبنة وسكرها زي ما بنتي بتحكي زي الدمبلينج. تقربها بعض زي كأنك تشتغل انت نحلة بالخلية، حتى تسويهم سداسي هيك لازقين ببعض، مشان لما ينفشوا بتطلع عن جد شكل زي كأنها خلية نحل. كل واحدة أذكى من الثانية. يعني عرفت لازم بالنص تحشي واحدة مشان يطلع شكلها مدور. ما فيش مجال واحد ينترك، يعني حتى الخلية تاعت النحل، تصور الخلية النحلة تيجي هيك تقيم واحدة بالنص وترجعها. بتمسك شوية مي بترشه لما تحطه بالفرن. هو السر انك تخلي شوية مبلول بهالمية مشان لما يطلع شوف ما احلاه، يطلع شكله حتى زي المارشميلو هون طالع. طبعا الحلال المارشميلو حلال. وصحتين يا شباب.